حكام السودان اشكال والوان، بس بسم الله ما شاء الله، الله اكبر عليهم، طالعين من نفس المصنع. من بدايه حكم النميري وبعديه البشير وبعديه حكومه حمدوك الانتقاليه، على مدار 40 سنه كلهم طبقوا سياسات صندوق النقد الدولي بحذافيره واستلفوا كاش. 40 سنه من معلش اصبروا عليا اصلي بكون نفسي. في اول السبعينات الخليج مول مشروع السودان سله غذاء العالم علشان يميكنوا الزراعه ويبعتوا على بره على طول. طبعا المشروع فشل، وعلى نهايه السبعينات كانت السودان بقياده النميري واقفه على باب الصندوق بتستلف اي حاجه تمشي بيها نفسها. وبعدها بسنتين نزلوا ببرنامج جديد وقال لك هنوحد سعر صرف الجنيه السوداني بحيث ان الدولار يبقى ب 90 قرش. الدولار ما كانش محصل جنيه سوداني، انت متخيل؟ شالوا الدعم على البترول وواحده واحده سحبوا الدعم على القمح والسكر وفتحوا الاستيراد على البحري علشان القطاع الخاص يبعت يجيب من بره وينزل يبيع في السوق. وعلشان يضمن النتيجه صندوق النقد الدولي بيدير شؤون البلد بنفسه بغض النظر بقى عن الرئيس والحكومه والكلام ده كله. والنتيجه احنا نبص على وضع السودان قبل وبعد برامج الصندوق. ممكن نمسك فترة ال8 سنين قبل تطبيق المشروع في سنة 1978 والخمس سنين اللي بعديها. قبل الصندوق معدل النمو كان 6.6% في السنة، وده رقم عظيم، محدش يحلم ب5% حتى، بس طبعا عايزين نحسن منه كمان. بعد الصندوق اللهم لا حسد النمو الاقتصادي بقى سالب 0.7%، يعني الاقتصاد بيكش مش بيكبر اصلا. نيجي نبص على العجز في الموازنه، يعني الفرق ما بين اللي بتصرفه الحكومه على تعليم وصحه وبنيه تحتيه ومشروعات واللي بتكسبه من ضرائب ودخل شركاتها، ده كان حوالي 280 مليون دولار. طبعا احنا عايزين الرقم ده ينزل وتبقى الحكومه بتكسب اكتر مما بتصرف، او اضعف الايمان ما تبقاش بتخسر. بعد الصندوق الرقم ما قلش، هو زاد من 280 مليون ل 833 مليون. اللهم صل على النبي، ايه الحلاوه دي؟ المشكله كبرت 3 مرات، يعني العجز اللي كان 4.4% من الناتج المحلي بقى 10.6% في 5 سنين في عين العدو اللي يحسدنا. الصادرات اللي كانت بتزيد بنسبه 10% في السنه بقت 4.4% في السنه، وبقوا يصدروا نص كميه القطن، والدولار نشف خالص في البلد. بعد ما نزلوا سعر الجنيه السوداني قصاد الدولار علشان يشجعوا التصدير على اساس ان السلعه السودانيه هتبقى ارخص، الصادرات وقعت عادي جدا. لا وخد التقيل، الديون الخارجيه للسودان كانت اقل من 400 مليون دولار في سنه 1973، وعلى سنه 85 وصلت ل 9 مليار. وعباء خدمه الديون اللي هي الاقساط والفايده على القرض كانت اقل من 14% من الصادرات. يعني السودان بتبيع بره وتدخل دولارات وبعدين تدفع جزء صغير لبتوع الديون. بعد المشروع وصل ل 102%، يعني العملة الصعبة ما بتلحقش تعتب البلد وبتطلع من بره على الصندوق. السودان كانت ارقامها معقولة قبل الصندوق، بس كانت عايزة قرشين تفك دقتها، والنتيجة ان الاقتصاد اتدشمل ومن اول 5 سنين. وطبعا الاسعار غريت على الشعب علشان شالوا الدعم على السلع الاساسية، والصف الجنرالات وكبار رجال الاعمال اختنوا، والناس كلها افتقر، والبلد بقت تحت سيطرة صندوق النقد الدولي، يعني حتى سياسيا خسروا. طب وايه اللي حصل؟ ليه الصندوق اللي جاي ينقذنا خيش كده ولبسنا في الحيط؟ اللي حصل في السودان ده مش استثناء، هو ده اداء الصندوق. الارجنتين في 2018 قفشت قرض من صندوق النقد الدولي ب 57 مليار دولار. الارجنتين عامه اكبر عميل عند الصندوق وشافطين تلت اجمالي القروض كلها. برضو الاقتصاد وقع بدل ما يقوم، والناتج المحلي نزل باكتر من 2% سنتين ورا بعض. التضخم عدى ال 200% ووصل ل 300% كمان، والفقر وصل ل 40%. اليونان في الفتره ما بين 2010 و2015 استلفت 240 مليار يورو من الصندوق. الاقتصاد انكمش بنسبة 25% على مدار 8 سنين، والفقر نط من 20 ل 35%. وبرضه زي الارجنتين الدين العام وصل ل 200% من الناتج المحلي، وده من 2021 مش من زمان. كل البلاد اللي بتستلف من صندوق النقد الدولي نفس القصة، جامايكا، زامبيا، اكوادور، الدنيا بدون ذكر اسماء جمهورية مصر العربية. هل ده معناه ان صندوق النقد الدولي فاشل بما ان كل الدول اللي استلفت منه زي السودان حالها بقى اسوأ بمراحل؟ ميزانية الصندوق لما بدأ في سنة 1944 كان إجمالي حصص الأعضاء 8.8 مليار دولار،
تمام. دلوقتي وبعد 80 سنه المبلغ ده بقى كام؟ 660 مليار دولار، من 9 مليار ل 660 مليار دولار. لو كانوا اخدوا الفلوس دي واستثمروها في انجح المشاريع وعملنا حساب التضخم كان المبلغ بقى 260 مليار، ومع ذلك قدروا يستخرجوا 660 مليار ويقدر يدبر تريليون دولار عادي. واضح كده ان الصندوق قادر يراكم ثروات ضخمه وعارف يسلك قروض اكبر وشغال الله ينور. فنرجع تاني للسؤال بتاع ليه الصندوق فشل في السودان. كارين ليسكرز كانت مديره صندوق النقد الدولي من 93 لغايه 2001، وكتبت كتاب بتفضح فيه الصندوق وتعامله مع ازمات القروض. قالت بشكل واضح وصريح ان المؤسسات الماليه واللي هي صندوق النقد الدولي والبنك الدولي بتفرض سياسات تقشفيه علشان تسلم، والدول اللي بتستلف مش بتستفيد ولا من السياسات ولا من الفلوس، وفي الاخر بتتأذي. ليسكرز بتقول ان الجهات اللي بتسوق المؤسسات دي بتراعي مصالحها على حساب الدول المدينة. بتقول ان دي مش اخطاء، دي سياسات متعمدة علشان تحمي النظام المالي العالمي وتحافظ على سيطرته. انهم دايما بيدعوا ان الازمات بتبقى نتيجه سوء اداره وفساد، بس الازمات نتيجه مباشره للنظام بيستغل ضعف الدول الفقيره وبيفرض شروط قاسيه قوي بتخلي الشعوب تفتقر. السؤال بتاع ليه الصندوق فشل في السودان سؤال غلط، لان الصندوق ما فشلش، بالعكس الصندوق نجح وحقق اهدافه بالظبط. كبار الدول زي امريكا قدروا يحشروا السودان في دوامه القروض ويخلوها تفتقر وتعتمد عليهم. بدل ما السودان تستقل بذاتها بقت جزء من النظام المالي العالمي ومش عارفه تقوم على رجليها. وكمان عملوا سبوبه بمليارات، وقيادات السودان متعشيه، الشعب هو اللي بيحاسب على المشاريع. والانقح بقى انك ما تقدرش تخلع من الصندوق، انت لابس. في 1977 يعني حوالين نفس وقت اقتراض السودان، تنزانيا كانت محوشه احتياطات اجنبيه قد 5 شهور من الواردات، يعني حديد. كانوا محلقين على الواردات والحكومه بتشرف على اللي داخل السوق. قام الصندوق واخد تنزانيا على جنب كده وقال لها نصيحه لوجه الله، حوار الاحتياطي العالي ده مش منظر قدام الاجانب، الناس مقامات، وانتوا في الاول وفي الاخر تنزانيا يعني ما انتوش سويسرا، ما ينفعش تبقوا محوشين الفلوس دي كلها. بصوا انتوا تفتحوا الاستيراد على البحري وتخلي السوق يشتغل والناس تشتري. طبعا الطبيعي ان تنزانيا تقول لصندوق النقد ايدك بس لا توحشك، شوف لك بلد تحفر تفريع على السفن مش موجوده وتنصب مونوريل اماكن محدش عايز يروحها وفكك مني. بس المشكله انك لو زعلت الصندوق هتلبس في تقييم وحش ومش هتعرف تستلف من حد. زي الاي سكور عندنا كده، هتفتح حساب مع فاليو وهتلاقي رصيدك 3000 جنيه عشان الاي سكور بتاعك في الشلاحات. ده غير انك هتزعل امريكا واوروبا وانت مش قدهم ولا قد زعلهم. تنزانيا فتحوا باب الاستيراد وبقى كل من هب ودب بيبيع ويشتري، والحكومه اضطرت تنزل السوق هي كمان علشان تشتري احتياجات الشعب، والاحتياطي هبط مما يعادل 5 شهور واردات ل 10 ايام فقط لا غير. اي خدمه يا اسطى لما تتزنق زمر بس واحنا هنيجي نسلكك ما تقلقش. من الاخر مفيش حد يقدر يهرب من صندوق النقد الدولي. صندوق النقد الدولي ده بنك زي اي بنك بس ضخم، بدل ما يمشي على نظام الحكومة بيمشي الحكومات على نظام، بيمثل مصلحة نخبة من أكبر رجال أعمال ورجال دولة في العالم كله، شلة تحت إيديهم تريليونات من الدولارات ومشغلينها على حسابنا، لاننا كلنا في سوق واحد كبير والحبه اللي فوق محتاجين الفلوس تتحرك بشكل محدد. الصندوق على طول بيدور على سبوبه علشان يراكم ثروات، وافريقيا دي بالنسبه له لقطه نازله له من السماء على طبق من ذهب والماظ ونحاس ويورانيوم، عايمه على بحر من البترول والغاز، ومنتشره على اراضي من الكاكاو والقهوه والشاي. زمان كان الاستعمار متحكم تماما، بس بعد الاستقلال كل دوله كانت بتحاول تسترجع مواردها وتقوم نفسها بنفسها. قام الصندوق عامل دخول مفاجئ. صندوق النقد الدولي والبنك الدولي بيكملوا مسيرة الاستعمار بالذات في الدول الأفريقية زي السودان، بس بدل ما ينزل بالجيوش بيحتلوا بالديون، بيزغطوا الدول قروض بشروط تفشخ الشعوب، وبيركبوا البلد ويسوقوا قراراتها، والنتيجة ان افريقيا كلها ما عندهاش اي سيادة ولسه مستعمره زي زمان. صندوق النقد الدولي مش مؤسسه ماليه ولا حتى اقتصاديه، دي عصابه سياسيه بتغصب على البلاد الفقيره انها تخضع لهيمنه الطبقات الحاكمه. لازم كلنا ننتج لهم ونشتري منهم بشروطهم، وبكده الدول الغنيه هتفضل تغتني على حساب الشعوب الفقيره، وحكوماتنا مجرد مفعول به بيغصبوا على الدول الفقيره بيع مواردها الخام بالرخيص، وشعوبها تشتري المنتجات الخلصانه بالغالي. وكل مدى الفلوس بتتشفط من الشعوب الفقيره على الاطراف للراسماليين الاغنياء في المركز، وطبعا مش هيسمحوا باي حركه تحرريه او تغيير سياسي ممكن يوصل للديمقراطيه في البلاد اللي بيتصب عليها دي. وزي وقت الاستعمار الصندوق لازم يتحالف مع الطبقه الحاكمه المحليه، ما هم لازم يطلعوا له بمصلحه علشان يمشوا له الورق. والسودان ما شاء الله الله اكبر مفيش حكومه واحده على مدار 40 سنه ما لينتش المسائل علشان الصندوق ينزل يقش. حتى بعد ثوره ديسمبر 2018 كلنا حافظين الروشته، نفس كلام السبعينات
بيتقال لغايه النهارده، والاعلام بيلحن نفس النغم، هو البق بتاع مفيش بديل، والبلد بتنهار، ولازم نستلف، ولازم نسدد، ومعلش نستحمل، ولازم نشيل الدعم عن الكهرباء والبنزين والعيش، وهنسحب ميزانيه التعليم والعلاج. انا بتكلم على السودان. الشروط تعجيزيه، وحتى لو استلفت اول مره بمزاجك فغصب عنك هتستلف تاني علشان تسدد اولاني. السودان بدل ما تستقل بذاتها والشعب يقرر عايز ينتج ايه ولا ازاي، البلد اتحولت لعصابه من الجنرالات ورجال الاعمال شغالين عند البنوك والانظمه الدوليه، وطول ما الصندوق ماسك وسايق محدش هيعرف يشم نفسه. السودان زي كل الدول الجنوب العالمي هي ارض حرب عنيفه ما بين كبار الدول فوق بقياده صندوق النقد الدولي، وبقيتنا كلنا تحت، واحنا بنخسر معارك صحيح، بس في الاخر احنا اللي هنكسب الحرب. أهل العمار اللي بينكم كار اللغام والليل وقلب الهر حي يا حي يا حي يا حي يا حي يا حي. قايم من الصباح يا مان الواطكات مطالع عيوني واد مرابط وش مجال انبور سودان منطلق فوق الجبال جاي مسافر من الشرق راكب خلال درويش الله في الخلا من الله رايح راجع الله يجعله درويش الله يا ارقانه لابد بالله والمن الله بقبله. أهل